زي تقرأ ستريم ميديا يو زينا تات ساعت نهو بفلما أرأس تزينا مسرات قوبة ديمقراسيا و بارت سمرت تقرأ نايت جيتا تشو ردا بريزيدنت غيرو مريتوم أبا مقالة كبابن دا قبريل زحزن فتسامة تخايدوم فتسامي أكال سلفي بالتقنا إثيوبيا أخيوا يكايد اللو تباهلوم ناب انجليز مسعاتو عبا مبالة شامناي معالتو بسلسة صوتاو عمز تخصيصون تفريدون تأسيرو زنبارة كاب بيت مأسرتي عملت اللهم رومي نايزو من خالوتن الزيناتات حجنا قريبنا لنا نمكتالكم بخبر تحتنا حديثنا نابتي فلما زينا كنسقرم مسرات قوبة ديمقراسيا و بارتو سمرت نايت جيتاتشو ردا بريزيدنت غيرو مريصو ودب ديمقراسيا و سمرت تقراي أبزا سالتو ما مسرات قوبة سالسان حرر أبالات بيت مغري سمرت مريص انتخون شوعات أبالات سرح فتس أمخوين من مقلقال أحاري اللهم أيتا جيتاتشو ردا بريزيدنت أيتا نقع الصفا تقدامي مكتل بريزيدنت أيتا هفتكيروس مكتل بريزيدنت ويزرو سبلغ حساي حالا في بيت صحفت بروفيسور كنديا قبريوت أبال سرح فتس أمي الماز قبرت أريق أبال سرح فتس أميت برانا قبر قرقس أبال سرح فتس أمي كوينة ملوم مولات قبر سلاسي تعام عارضم دكتور شيشا مارا كيريا إبراهيم تسقاي قبر تخلا دكتور إيساياس قبرم كألونون يوناس هايلم تسفع علم يحدقو إرمياس إبابو سلا سافتو تسقاي تصادق يمان نقوس هافتو واللنسا دستا قرمي ولا سنبت تخلا كيروس مبرات سيوم دكتور يوناس قبر زابير دكتور كلالي أدهانا كشبري وحدش تزرع جيتاون فتسوم اللقسة أسكوالي قبرت تسقاي قبر جورجش دما أبالات ما أخلاي كوميتي سمرت كوينة ملوم مسراتي قوبة ديمقراسيا و بارت سمرت تقراي أماسيو تزازي ملوم أبا كتما مغلا كابن دا قبريل زحزن فتسامة خايدو مناسي بأمني كابن نابن كدرابيو أبا تسرقيا ترايم اتوم نايمة أختي تشرت تغدينا ما بمأخل تسرقيا امان زدارابيو مناسي منك اللي بأسهم أبا حيمانة وبعال بسفر مخانو دماء بزحات أحزين اللهم من تسلام وعلي بريتوريا تتنقيقنا نحزايلو أبومبر ودف وحاد دكتور دبرسيون قبرم كيل سمعنا بريتوريا كمين في السنة كوينة هنزارها مرحتنا وجهنا الرئيس إذرنا وكينا في خيديو هاي كنتنا نقولكم فقاد زيولكم قرمنا زخونا بروفيسور مسترقات أنا فقاد حيثكم من بقى شرحو سبو فقاد زركب تغيين نتيبي فلاي كلون صبوا يقل زوارو أولاد لو كان حد مهنيات إذا حقوتي أو كنا تأتونا يبحر سلزمرة مرة أخونا كلتسهم دتينا يناقضي بس فكرهم زي اللي قلت سنكبر قالوا أولاد نقول صادق فلاي نزوارو أي قبل أنزلنا مسمس أتون حاجة سلسمع تدتينا ينا بارانتم زي مرزقون مثل زمرو زادون مالت زي مرزقون مثل فاودا بتاسل زمرو وكلتهم سمرزو أب كتماتات شراء انتجون مقالن ترائز اللو حمامات درهو نمكلها لنمكو تزارن كوميتي تتعيشو يسرحان ليلو بيرو حرشافت تفطرن تقراي تحمام مبقسيو كاب تقراي واتس أمخانون قليسهم فطامي أكال ودب بلصقنا إثيوبيا أخيوا يكايدلو تي بمرحنة أبومبر تودب زغنا أبي أحمد زكاير زل أخيوا بزعبا هاقراو قدياتن استفلالي نايت سلفي أجنداتاتن كزت مخانو أبي أحمد فليط لهم اتلعلو أي مرحنة تتقزا ودب ويشتاو قديات مس إرتراون بقداف دق بحري أبو طريا بزل اللوان زكب زل أخيوا تودب لوم يابزو صو مقلسي حطو أفدق بحري كاب حزن دحر ندحري تكمل الزغل أجندا يكونن إلو لهم
ናብ እንግሊዝ مساعته ኣብ መበል ሻምናይ መዓልቱ ብሰለስተ ጾታዊ ዓመት ተኸሲሱን ተፈሪዱን ዝተኣሰረ ኢትዮጵያዊ ካብ ቤት ማእሰርቲ ኣምሪጦም ብሽሙ ትግራዋዩ ተባሂሉ ዝተገመተ ወዲ 41 ዓመት ኢትዮጵያዊ ሓዱሽ ገብረስላሴ ቅብኣቶም በቲ ዝቐረበሉ ክሲ ተፈሪዱ ን12 ኣዋርሕ ማእሰርቲ ተፈሪዱ ተኣሲሩ ድሕሪ ምጽናሕ ኣብ ካልኣይ ወርሑ ከም ዝሃደመ ይግለጽሎም እቲ ዝነበሮ ቤት ማእሰርቲ ኣባላት ኢሚግሬሽን መጽኦም ናብ ናቶም ናይ መጠረዝ ቤት ማእሰርቲ ክወስድዎ እዮም ኢሉ ብጌጋ ከም ዝፈትሖን ብድሕሪኡ ድማ ከም ዝተሰወረን ተገሊጹ ፖሊስ ስኡሉ በመዝርጋሕ ኣዳልዩና ዝብል መተሓሳሰቢ ኣውፅሎም ሓዱሽ ካብ ኢትዮጵያ ብመንገዲ ሱዳን ነቢሉ ናብ ሊብያ ድሕሪ ምእታው ባሕር ሰጊሩ ድማ ብጣልያን ነቢሉ ናብ ፈረንሳይ ኣትዩ ዝሓለፈ ሓምለ ከዓ ብጀልባ ናብ እንግሊዝ ኣትዩ ጠበቆ ሞላ ዲያስ ድማ ሓዱሽ ክጥረዝ ከም ዝደሊ ሓቢራ ነይራያ ኣብ መበል ሻምናይ መዓልቱ ንገለ ትሕቲ ዕድመ ደቂ ኣንስትዮ ክስዕም ፈቲኑን ንፆታዊ ርክብ ሓቲትዎን ዝጠንቁ ተኸሲሱ ብሰንኩ ኣብ ብዙሓት ቦታታት እንግሊዝ ኣንጻር ስደተኛታት ናይ ተቃውሞ ሰልፍታት ተኻይዶም ነይሮም እዮም ሕዚ ድማ ካብ ቤት ማእሰርቲ ምህዳሙ መሊሱ መዘራረብ ጉዳይ ኮይኑ እቶም ኣንጻር ስደተኛታት ዝቆሙ ሓይልታት ካልእ ሰልፊ ከይጽውዑውን ተፈሪሕሎም በፍላይ ድማ ቀዳማይ ሚኒስተር እንግሊዝ ኬር ስታርመር በዚ ጉዳይ ኣዝዩ ከም ዝሰንበደን ፖሊስ ድማ ነዚ ጉዳይ ይምርምር ከም ዘሎን ክገልጽ እንከሎ ምክትል ቀዳማይ ሚኒስተር ዴቪድ ላሚ በዚ ፍጻመ ኣዝዩ ሓሪቆ ከም ዘሎ ኣብ ኤክስ ገጹ ጠቒሱሎም ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ምስ ካናዳ ክካየድ ጸንሐ ኩለ መድያዊ ንግዳዊ ዘታት ደው ከም ዘበሎ ገሊጹ ትራምፕ ኣብ ትሩዝ ሶሻል ኣብ ዘርግሑ ጽሑፍ እቲ ሃገር ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ነበር ሮናልድ ሬገን ብዛዕባ ቀረጽ በዓሉታ ክዛረብ ዘርኢ መዋዕውዒ ከም ዝተጠቐመ ጽሒፉ ትራምፕ ትማሊ ሐሙስ ኣጋምሸት ካብቲ ይቕረ ዘይበሃሉ ባህርያቶም በመብጋስ ኩሉ ምስ ካናዳ ዝግበር ንግዳዊ ዘተ በዚ ኣብቂዑሎ ክብል ተሰሚዑ ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ነሳዕ ዝሓዝናዮም ዜናታት ነዞም ተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም ንምክትታልኩም ኣመስጊድና ሰላም ንህዝቢ ትግራይ ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ